السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. دروك غادي نحضر لكم كاطو بالخبز المرحي، يعني بالخبز اليابس، الخبز اللي يكون عندنا في الدار، يعني خبز boulanger ولا الخبز تاع الدار. دروك نحكم زوج كيسان تاع خبز يكونوا محمصين وطحنتهم، مع كاس تاع سكر، كاس تاع حليب، وكاس تاع زيت، وكاس حتى هو تاع noix de coco، ونستحق معاهم ثلاث حبات تاع البيض، ونستحق معاهم وحده خمارة تاع الكاطو، ونستحق معاهم la vanille. دروك انا مين درت ثلاث حبات تاع البيض، درت معاهم الكاس تاع السكر، يعني انا ما نكثرش معاهم السكر بزاف. غادي نطيب الشربات، حتى هي الشربات غادي دوك نزيد معاهم الكاس تاع الزيت، نضربه حتى هو كان شوية مليح، ونزيد معاهم الكاس تاع الحليب حتى هو، ونزيد معاهم وحده خمارة تاع الكاطو، بعديها دوك نزيد.